زين انت شلون تقولين الشعر هيك تحفظيه؟ ما ادري انا. يعني حافظه. اشرح لك خلق تسمعين. لا بس يعني حتى نقول انا وياك. انت محضره شعر؟ انا شاعره. صدق؟ اي عبير آل طارق أنا. حبيبي على قلبي راسي. يسلمك. تشرف لعد ضروري نسمع شعر. اكيد. يلا سمعين. نسمع شعبي بس اريد تقولي وياي هي تقري وياي. اقرا مو خاف ما محضر. لا يقول بعتيني ولا كان ذيك عشرتنا. اوكي. بعت ايامنا وكل ذكرى لمتنا. ذبحتيني بقلب بارد ما فكرت. شو تقولين لو قدر بس يوم يجمعنا؟ ايوه. شو تقولين؟ اقول الحمد لله انه انجمعنا من ان جديد. شاء الله يا ربي. شلونك؟ زين الحمد حسن لله. سولف انا وياك؟ يلا. صار لك كم سنه شاعره؟ ومن عمري 15 سنه. ليش شعرتي؟ يعني جرحتي؟ احساس لا ابدا 15 سنه صغيره بس انا احب اكتب كنت. زين. وكتبت بالبدايه على الام والاب يعني على حبهم. وبعدين طورت. شنو اكثر ابيات تلامسك انت؟ يلامسني عن الاب ايش معنى؟ لانه ابوي استشهد وانا صغيرون. حبيبي الله يرحمه. وياي وياي يعني. ذكريات عايشه وياه. اي ما تموت ابدا. اي زين شنو كاتبت له؟ تتذكرين شيء؟ يعني هوايه كاتبه. أيوة. تذكرين حتى لو ابيات قصيره؟ لا والله ما تحضرني لانه متلبكه هاي اول مره اطلع كامل. زين بما انه انت شاعره ايش عجب ما استغليتي مواقع التواصل؟ والله استحي انا مستغله عندي بالفيس انا اصلا موثق حسابي وعلى انستا والتيك توك عندي بس اكتبهن ما اقولهن. اتلبك. ما يصير الشاعر ما يقرا قصيده. دا اطلع وياها والله العظيم بس ليش تحبيني؟ كلش. ما يصير اليوم الشاعر ما يطلع يقرا ابياته. اي والله ما يعني يرهم. خاصه من تحبين الشعر اللي انت كاتبته وتتمنين كل الناس تسمعه. مو لاجل شيء لاجل انه تحب انت تحبين كلماتك فتتمنين كل الناس تسمعها قد ما حلوه يعني. شنو وضعك على الصعيد العائلي؟ العائلة يعني ام كلش ام. كلش يعني شنو كلش ام؟ يعني انا ام بس مو كلش ام. انت ام سمول. انا هالقد كلش ام. احب دور الام. يعني كلش احب. عايشته؟ وفول. حلو. اي مستمتعه بالدور؟ حيل. كم طفل عندك؟ 5. ما شاء الله. صدق؟ وراح اصير بيبي حتجيني حفيده. ما شاء الله انت تصيرين بيبي؟ اي لا انا شنو؟ ما شاء الله. اي والله. مبين عليك حتصيرين بيبي. يعني حابه ودا افكر هواي بهذا الدور شلون راح اتعامل وياه بعد. تحسبين حساب للمراحل العمريه اللي تعيشينها؟ طبعا حتى الجهالي يعني لازم. شنو احلى مراحل حياتك؟ زوجي يعني زواجي. زواجك يا سنه تزوجت؟ تزوجت بال 2022 هي تزوجي ابو القميص الابيض. 22 تزوج. هسه زواج يعني جديد؟ لا يعني مو اي 2000 العفو 1000 شنو؟ قولي يا الله. 2002 سوري. يعني انت ناسي زواجك ومخلفه 5 وب 2022 حرام عليك. انا مسطوره انت شذي. انا دايخه. متلبكه انا من الصبح طالعه الشغل. 2002 تزوجت. 2002 اول طفل عندك كم؟ 3. متزوج؟ اللي هي الكبيره متزوجه. متزوجه؟ إيه. عجبه متزوجه سبع عمر صغير. مو يعني هو كان ولد حباب حيل وشافها بمكه ما كنا. يتفوت. ايه ويعني بن عائله وكذا ما يتفوت. زين. زين حضرتك موظفه لو ربت؟ لا كنت قبل سابقا موظفه بمصرف ومن تزوجت لا طلعت. خلي وجهك للكاميرا لو ترتبكين. لا انا طفيها للكاميرا. ما دام وياش. اوكي. يعني انت شلتي لي الحاجز اصلا. يلا الحمد لله والشكر. لعد باعي على حمزه عادي ما يخوف. شوفي ايش حالاته. امشي تمام حمزه وضعنا لا امشي تخوفني. طلعها جميله. امشي لا تخوفني. زين صار لك كم سنه بدون وظيفه؟ انا قاعده من تزوجت خلاص وظيفتي اكتب. بس اكتب بالبيت اي فرصه عندي اكتب على الوطن اموت على الوطن. بس ما يصير انت تكتبين وما حد يسمع. اكتب سويت كتب يعني عندي كتاب. عندي نعم وزعتاني رحت بمعرض بغداد الدولي مجانا حبيت بس يعني زوجي جاب لي اياه سوى لي اياه مفاجاه بعيد ميلادي قبل 2 سنين. طبعه وجاب لي اياه هديه. تفاجئت فيه كنت كلش حابه الفكره انه هو يعني يسعى للموضوع. سبرايز وبقيت اكتب. ودا يتوسل بانه اطلعي قولي بالتلفزيون ويوجهوا لي دعوات قنوات استحي على الفيس يدزوا لي يعني اتحرج. وما ادري انت شلون اعطيتيني.
انا انطيتك دافع اليوم هذا. فعلا انا اشكرك طبعا. عمري والله. والله اشكرك يعني حيل، لانه انت خليتيني اطلع قبال الكاميرا. عمري. انا احس دبابه راح تضربني. ماكو احلى منها، بعيش حالاتها. انا كلش احب الكاميرا واحسها صديقي الوحيد اللي هيجي شنو انطيه ينطيني اضعاف، شنو ابادر لها تبادر لي، شلون ما احبها تحبني. خلينا نقول يلا شو نقول. قضيت العمر دعات. ايه مشتاق للضحكه، أوكي. وكل ما اقول تهون تبكيني الفرقه. ياتي زين تنشريهن الحمد لله. يقول هاي الي والك يلا تشبهين الفرس، أوكي. كحيله واصيله، بنت شيوخ ما ترضين بالعيله، تتباهين بعباتك وتزينين بالشيله، من تمشين تتباهى بيك القاع. عمري والله خجلتيني. حبيبتي فرصه سعيده، انا حيل فرحانه. فرحتيني بهذا اللقاء. والله أنا سعيدة حيل، يعني من شفتك قلت لزوجي وقف هاي أريدها، أنا أريد أحكي وياها. يا فاطمه رينا. حبيبتي عمر اسالك سؤال الحلقه. اسألي. عادي جاهزه؟ ما أعرف، يلا نسأل. جاهزه؟ أوكي. سؤالنا يقول شنو هي أكثر أنواع الموسيقى اللي تجي براسك هيك وقت ما تكونين حزينة، وقت ما تكونين سعيدة، عندك شعور حنين حنية، شنو الموسيقى اللي تسمعيها؟ شنو نوع الأغاني اللي تلجئي؟ عراقي. لأن دك حزن. دك حزن هو احنا اصلا يقول دك أغاني عراقية دك حزن. عارفين سالوا فد واحد فد يوم قالوا له ليش يعني العراقي حزن؟ ما ادري، هاي يمكن الكويتيه المذيعه، فقالها لانه احنا من يحطونا بحضن اول ما تجيبه امه تغنينا دل اللول، فهي هاي دل اللول هي حزينة. هي قهر. اول ما يعني شاف وسمع دل اللول، فشي يريد يريد يقول؟ يكتب، يريد يحكي. شو يريد يغني؟ الله يعينه والله. حبيبي. منو ما قلت؟ ام طه. أم طه. أم طه هذه هدية مقدمة من زينة طبعا والزمر. انا هديتي اصلا، انا قعدت وياك يوم ما قفت يا يا شايف ربي خجلتوني. والله. راح أبطل بعد ما أطلع. ابد. والله العظيم انت حيل جميله بعفويتك، يعني بكل شيء حلو. شكرا.